عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اجمل فانس في الدنيا؟ عاملين ايه؟ وحشتونا جدا جدا جدا. النهارده الفيديو هيكون طبعا انتوا عارفين روان الحمد لله وصلت ل 300,000 مشترك، ودي فرحة كبيرة بالنسبة لنا كلنا والله العظيم، وطبعا ده فضل ربنا ثم فضلكم. دلوقتي احنا عملنا لها حفله صغيره كده على الضيق بمناسبه حصولها على 300,000 وانتم شايفين، بس مش انا اللي كنت عامله لها الحفله، احمد اللي كان عامل لها الحفله. احمد هو اللي كان جايب الصور وهو اللي كان جايب التورته زي ما انتم شايفين. انا اللي بعمل المقدمه ماشي. الفيديو النهارده هيبقى ايه يا جماعه؟ انا طبعا اللي بصور يا جماعه. زياد اللي بيصورني. انا ما جبتش هديه خلاص بقى يا عمي، انا ما جبتش هديه روان في الحفله يا جماعه. يعني بيني وبين نفسي كده انا عارفه ان انا هجيب لها هديه، يعني هديه متواضعه على قد الفلوس اللي معايا. المهم اخدت بعضي واخدت زياد ورحنا محل، يعني كذا محل ميك اب، محل ساعات حاجات من دي، اكسسوارات كلام من ده بتاعت البنات الحاجات دي. مصوره لكم حته وانا هناك. انا بقى قلت لها فكره فيديو انها تعمل مقلب في روان. هعمل ايه؟ هخلي زياد يجيب البوكس ويحطه قدام باب الشقه من غير ما روان تعرف خالص واقوم رنن الجرس وتقوم فاتحه وش تلاقي حاجه. بس انا هخليها تلبس على اساس احنا رايحين نعمل اي فيديو، وانا البس انا الاخرى على اساس احنا رايحين نعمل، وهي مش هنا دلوقتي خلاص. فانا يعني لما تيجي بقى انا هحاول اظبط الدنيا مع نفسي كده بس انا عايزه اقول لكم ان انا هخلي البوكس قدام الباب، وبعدين زياد يرن الجرس، وبعدين روان تيجي ماشي، هتفتح الباب تلاقي البوكس. البوكس ده منين؟ البوكس ده من مجهول، احنا ما نعرفش البوكس ده منين. البوكس ده منين يا ماما؟ انا ما اعرفش. البوكس ده منين يا زياد؟ احنا ما نعرفش. ونعمل مقلب فيها ان البوكس ده حد جايبه احنا ما نعرفوش. طبعا هتفتح البوكس فيه كارت معايده، وانا كاتبه لها فيه الف مبروك يا رورو عقبال المليون وما اعرفش ايه والكلام ده. هتعرف بقى اما تفتح البوكس. طبعا روان فين؟ انتوا هتقولوا روان فين؟ روان طبعا مع جنة اللي هي بتيجي تطلع معاه في الفيديوهات، بينزلوا على طول يقعدوا تحت في الحديقه، بيروحوا في اي مكان. وطبعا لسه 300,000 موجوده الحاجات دي. طبعا انا خطر لي فكره دلوقتي، انا بقالي فتره من ساعه ما انا عملت معاك الفيديو، بس انا يعني بقول بدل مثلا ما زياد يجيب الفيديو يجيب العلبه ويحطها قدام الباب ويرن الجرس والكلام ده كله، طب ما انا احط العلبه دلوقتي قدام الباب وهي طالعه وهي تشوف العلبه. بس انا هخلي زياد واقف في البلكونه فتره كبيره. طب بس انا عشان يشوف. انا بقالي نص ساعه واقف بشوفها هي فين يا جماعه، مش عارف. تلاقيها جايه ومحطه البوكس قدام الباب وهي تشوف. انا مش عارف هي راحت فين. الدنيا بتشتي عندنا يا جماعه، شوف الدنيا كانت بتشتي عندنا جامد، جو برد. ساعة واقف مستنيها، مش عارف هي فين يا جماعة. لسه هي جت دلوقتي، جت اهي. مش عارف انتوا شايفينها ولا لا. هي بس مش باين اول ما تيجي اهي. الى الجريمة. ثبت الكاميرا تعالى عشان تفتح لها الباب لما ترن. مين؟ ايه رد اخدتي كده ليه؟ ايه ده؟ مش عارفه ده ايه؟ ده ايه ده؟ سلام. انتوا وقعتوا كده ليه؟ انا معرفش حاجه اصلا. ايه دي؟ انتوا بتدخليني ليه؟ معرفش دي ايه؟ ده مين دي؟ ده مين دي؟ معرفش انت اللي جايباها. طب وانت يعني ازاي تدخلي حاجه مش بتاعتها قدام الباب؟
ايزي ماني. سيبيها بتاعت النت والله. ايزي ده ماني ايزي سيبيه. ماني. بس استني سيبيه بس يعني معرفش ده ايه. سيبيه بس مش هشوف ده ادخل الاول. اغير طب هدومي. اصبري ما اشوف ده، انت مش لاقيه دي قدام الباب نشوفها ايه الاول. طب انا مالي بيها؟ طب غطي بس كده. انت هتعرفي دي ايه؟ طب ما تيجي تفتحي نفتحها. وتشوفي ده ايه؟ ايه دي؟ استني. طب استني بس انا خايفه نفتحها. حوشي. ما انا استني نفتحها نشوف دي ايه. انت مش خايفه؟ يا مش خايفه؟ يا ستي خايفه ماشي، بس يعني مين اللي هيجيب الحاجه ويحطها قدام باب شقتنا؟ زمانها حد من الفانز او مثلا شاف الفيديو بتاعك انت بقى عندك 300000. حاسبي بالراحه. بالراحه انا قلقانه يكون فيها حاجه. قنبله يعني وهتنفجر انا فيها؟ عارفه. لا معرفش. استني بس هنشوف دلوقتي اهو. هبل ايه ده؟ واد الست. ايه ده؟ ايه ده؟ معرفش. ايه ده؟ ايه ده؟ انا عارفه. الله، انت اللي عامله المفاجاه دي؟ لا ما عملتش حاجه ازاي؟ ايه اللي ازاي؟ تحفه. يا نهار ابيض. استني بس استني، ايه ده؟ دي صورتي انا وزياد. حد بيحبك قوي اللي عامل المفاجاه دي. ايه ده؟ استني استني بقى. الله يا امي بصي ايه ده؟ شكلها جامد. ايه ده؟ الله شكلها جامد، بس ما كنتش محجبه. مش مشكله. بس عارفه اللي يعني اللي عامل الصور دي ما شاء الله يعني حد بيحبك قوي. بجد شكلها بصي، شكلها قمر، جامدين. طب الصور دي قاعده تتدرب زوجات. ايه ده؟ مجهول بعت لي ايه ده؟ ما شاء الله ما شاء الله. مورو ما شاء الله ما بابلي. شاء الله ما شاء الله مندولين احلى عين. ما شاء الله. ايه ده؟ مين اللي جايب لك دي؟ بتهزروا لا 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 بتهزروا بجد. جامدة، جامد جدا اللون ده، تحفة. الله شكله حلو قوي، شكله جامد. من الفان وعرف ان ده بيته وحب ان هو يبعت لي هدية. مش عارفه والله. ديري ميلك تاني. الله الله دي هتولع. في ايه؟ مفيش حاجه بتعمل قوي مش عارفه ايه. ديري ميلك بس بالكراميل. اوبا استني بس والله دي لينسز. ومين يعرف ان انا بحب. الله على الجمدان، الله على الجمدان. انا مش عارفه يعني بجد يعني مين اللي مهتم بيكي او كده وجايب لك بوكس مليان هدايا بالشكل ده. انت تعرفي حد يعني من ورايا وجايب لك البوكس ده ولا ايه؟ مش للدرجات دي. امال ايه؟ مين اللي جايب لك البوكس ده؟ استني بس انا عايزه افهم مين اللي جايب لك البوكس ده وجايب لك الهدايا دي كلها. ما ترميش حاجه في الارض لو سمحتي بس يا روان. مين اللي جايب لك هدايا زي دي؟ ومين اللي طابع صورتها؟ ومين اللي جايب لك الشوكولاتات دي؟ ما لو كان حد يعرفني كان اكيد هيطبع صورتي. ايوه يعرفك، امال جاب الصور دي منين؟ هعيط. الله ايه الاهتمام؟ مين اللي مهتم ايه ده؟ بيا ايه ده؟ الصورة دي؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده لو حد من الفان انا هروح ابوسه. يا صلاة النبي يا صلاة النبي، كل دي شوكولاتات؟ هروح كل دي ابوسه. شوكولاتات؟ ايه ده؟ دي مش بتخلص. دي استني بس رمال. استني، ده في حاجة، ده في حاجة كمان طب فوق. استني بس استنى اكتر من كده، استنى اكتر من كده وكمان تبقى. ايه ده؟ ايه لا القمر والله ده؟ الله. ممكن تستني اما نفتح ام الهديه بعد كده نشوف ايه ده. ام الهدية كمان؟ انا مش عارفة مين اللي مهتم بيك وجايب لك حاجات بالشكل ده. ايه ده؟ ايه ده؟ ده حد عارف ان انا اتحجبت وجايب عارف ان انت فنانة. اتحجبتي كمان بقى. ما انا بطلع عارف ان انت اتحجبتي كمان. انا عايزة اعرف مين اللي بعت لك الهدية دي. انت اكيد عارفة مين اللي بعت لك دماغي الهدية يا دي. ماما، احنا لسه جايبين، انا لسه لابسه مين اللي عارف ان انت اتحجبتي؟ العالم كله. العالم كله؟ اه مين انت بعتي الصور دي لحد ولا ايه؟ انا عايزة افهم. ممكن تستني اما نفتحها بعد كده ممكن نشوف إيه. تستني، ما انت فتحتها اهو. ماشي انا نكمل. انا مش شايفه ايه دي، ايه الاهتمام ده كله؟ ما شاء الله. ايه ده؟ الله مين اللي عرفه ان انت عايزه بنت؟ انت لسه طالباهم مين؟ ما اعرفش ما ترد عليا، مين اللي قال لهم ان انت عايزه بنتات؟ استني يا ماما اما نشوفها. استني. الله الله ده الماتيريال بتاعتها جامده، الماتيريال تحفه والكواليتي قمر. هعيط والله العظيم. بجد ما عادش فيه ايه الفرحه دي؟ ما عادش عارفه في ايه ده كله. ما شاء الله ما شاء الله. امال ايه؟ ايه ده بقى؟ امال ايه؟ اديله
اديله. يا نهار، عارف المقاس كمان؟ عارف المقاس؟ ده انا هتجنن، ده انا هتجنن يا جماعه، ده انا هتجنن يا ناس. في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ والله قمر. ايه ده؟ ايه ده؟ والله قمر ده. لا تحفه شكله. ايه ده؟ ايه ده؟ انت بتقيسي قدامي كمان؟ يعني انا انت بتقيسي قدامي تعبانه، كمان؟ انا واحده تعبانه تعبانة؟ ولسه قايمه ما بتعرفش تعملي فيها كده. يا نهار ابيض، يا نهار. شكل ده بقى. عارف مقاسك كمان؟ حطي بقى. عارف مقاسك؟ حطي بس ده انا هتجنن، حطي جوه. هتجنن بجد. في كارت دعوه، في كارت ده. طيب يجي بقى نشوفه في الاخر، نشوف بقى مين اللي بعته ده. عارفه لو لقيته حد وبعت تشوفي ايه؟ نشوفه في اما الاخر. شوفي مين اللي بعت لي. ماشي استني بس نكمل. يا سلام. لا شوفي في الكارت الاول مين اللي بعت لي. ايه انا بدات اغير بجد وحاسه إيه؟ ربنا، ده انا عمري ما حدش يفتكرني بشوكولاتايه. ايه؟ والله. امال ايه؟ الله. لا جامد بجد. مين؟ وريني كده. لا ريني ذوقه جميل قوي كده. الله الله. طب ماشي هاتي. عمري ما حد يفتكرني بشوكولاتايه يا ولاد. استني بس والله العظيم، يعني الموضوع مش اوفر شويه، يعني لحد دلوقتي لسه ما اعرفش مين اللي بعتها. قشطه قشطه. ماشي خليكي انت بعدين. اوبا ده بصي كمان كمان. الله بجد. ايه تاني؟ لسه حاجه تاني كمان؟ لسه حاجه. ايه ده؟ قسما بربي هعيط. انسيال. قمرين 3 جمرات. مش عارفه ايه ده والله بجد، والله العظيم ما عارفه ايه ده. مندولين، احلى عين، احلى حب ولفلفه. توكة. الناس دي بتفتكرني بكل حاجه انا محتاجاها. توكه وبيضه. لا هو عاوز يعمل فرح ولا ايه؟ هو توكه وبيضه، مش فاهمه انا والله. هي مش فاهمه يا جماعه. وبيضه اهي، بيضه كمان. 2 ابيض كده وفيها امال وان. ايه؟ امال ايه؟ لسه فستان الفرح. دوري على فستان الفرح بقى في البوكس كده. الله بجد. ايه القمر ده؟ ايه القمر ده بجد؟ استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم. لكن انا بقى قاعده لحالي يطب عليا البوكس قدام بابو في الهدايا دي كلها. ده بابيس. لا ده بس تحجيبه. ده عارف ان انت اتحجبتي كمان. ده عارف ان انت اتحجبتي. ابيض. امال ايه؟ الدواء كلها بيضه. امال ايه؟ مستنيه ايه من واحد؟ ليجن واسود. اللون المفضل. يا لهوي يا امي على الجمال. جد جامد جمدان قسما والله بالله. العظيم يا رب انا هتجنن. خايف ربنا ماما! ابقى قاعده في حالي. اللي ايه دي الغوشه دي ولا ايه؟ الحلقه اللي انا كنت بقول لك عليه، اللي انا كنت بقول لك انا عايزاه. انت قلت لي؟ والله طب هو ايه العظيم. اللي عرف ان انت عايزاه؟ ما اعرفش. ما تشوفي الكارت يا ست. لا بتهزروا والله عشان هي تحفه. الله انا نفسي قوي بحب الحاجات دي قوي. لا قمر. خلاص انا قربت اعمل نفسي من البلكونه بجد. وده ايه؟ دبلة خطوبه امال ايه؟ ممكن. اه لا ساعه ظلمناه. شكلها تحفه. بصي قمر قوي ما شاء الله. يا ربي على الجمال جامد. طب قسما بالله هعيط. لا كده كتير. انا اللي هعيط عشان عمري ما حد يفتكرني حتى بشمعه. لا كده كتير عليا. انا لسه قايمه من التعب يعني وتوك بيضه وحلقان وستريتش. انا لسه قايمه من التعب. ونضارات. الله. انت عماله ترمي في الحته كده ليه؟ انت عماله ترمي في الله. فين الريحه دي؟ ده الريحه دي ريحه معفنه. الله بجد. ريحه معفنه. لا ده ايه؟ لا يا نهار ابيض يا نهار ابيض. جامده قوي. الله بجد شكلها تحفه. الله. لا كده كتير. لا كده كتير عليا. كده كتير قوي عليا بجد. شوفوا ايه ده. كمان يعني ايه الحلقان الكتيره دي. الله. طب تعالي بقى كده نشوف بقى مين اللي جايب الحاجات القمر دي.
ايه رايك بقى؟ يا ستي بقى انتوا كمان بتصوروا؟ يا انتوا ستي كمان بتصوروا؟ اه انت عامله مقلب انتوا كمان بتصوروا؟ وكنت عامله هديه. لا بس جامده. ايه رايك بقى؟ دي حلوه قوي، دي حلوه قوي، دي حلوه قوي قوي بجد. بصي يا جماعه تعرفوا فرجيهم بقى على الحاجات من عشان الكاميرا كانت بعيد من الناس. طبعا يا جماعه هو ده كان الفيديو، بجد فرحت جدا بالحاجات دي. انا ما كنتش اعرف، انا جايه من تحت فلقيت البوكس قدام الباب، فرحت جدا بيهم. عامه يا عمر ربنا يخليك بجد ليا وما يحرمني منك بس ابدا. انا ما بحبش الرومانسيه بقى. وبس بس كده كده يكون يكون انتهى انتهى فيديو النهارده. لو عجبكم الفيديو النهارده مش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه. الدنيا. باي.